اي واحد كيشرب هاد الايام الرايب البلدي اولا اللبن يبعد منه، éviter. علاش؟ واللي كيعرف شي واحد كياكل الرايب البلدي ولا كيشرب اللبن بزاف والحليب ديال العبار، ي partager معاه هاد story هذا وسولو لا ما تقصوش في هضرتي. انا جاتني هاد الولسيسه هذه، كيسميوها ولسيسه ديال السل. كيكون واحد النوع ديال البقر فيهم داك الفيروس ديال السل وما ليهم ما كيكونوش داكين ليهم ال vaccin، فهذوك البقر كيكون مريض، كيحلبوا منه الحليب ديالو، داكشي كيبقاو يبيعوه للملبنات. معناها هذا رمضان هذا كله كناكلوا رايب بلدي. هذه جاتني من الرايب البلدي ديال شي بقرة فيها فيروس وداز لينا. ومنين مشيت للطبيب انايا عرفتو شحال ديال الناس، عرفتو شحال ديال الناس وشحال ديال الدراري الصغار. راه ما يمكنش، قلت لكم راه مشيت مأزمه. منين دخلت لل cabinet عند الدكتور كيبانوا لي الدراري الصغار جايين بالولسيسات جايين هذا، وكلنا اللي كيصيفطونا نديرو التحاليل. عاودنا رجعنا من بعد 72 ساعه، كلنا لقينا بانه هاد الولسيسه ديال السل جاية من كيقول لك من الحليب والمشتقات ديالو. يعني هاد الولسيسه ديال السل كتجي من شي بقره. ودابا قال لك هاد الايام هادي كاين فيروس كثير ديال البقر. عافاكم حاولوا ت éviter و داكشي باش ما طيحوش في المشكل اللي طحت فيه انا وطاحوا فيه بزاف ديال الناس. حاولوا ت éviter و هادشي، بعدو من الرايب البلدي، بعدو من اللبن، بعدو من هذا. بغيتو الحليب خذوا من شي شركة ولا شي حاجة اللي كيكون فيها الترخيص، ماشي داكشي العشوائي ديال الملبنات وداكشي. ما تبقاوش تشربوا وتشريو وتشربوا ما عارفينش داكشي واش مرخص ولا ما مرخصش. انا هاد الولسيسه هادي دارت لي العقل، عمري نمشي لشي محلبه وناخذ منها الحليب ولا نشرب الرايب البلدي ولا هذا. بغيت الرايب نصاوبو راسي، يعرف الانسان شنو كيدير.